والله يا إخواني أقسم بالله الله سبحانه وتعالى اختليت به ونزلت هذه الدمعات من أجل الله سبحانه وتعالى. فأبشر يا غالي أن الله سبحانه وتعالى يحرم هذا الجسد على النار، ويحرم هذه العينان على النار. عين بكت من خشية الله. ولمن خاف مقام ربه جنتان. مي جنة واحدة؟ أي جنة واحدة، جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ابن عمر نزل من جبل، ولما نزل من هذا الجبل نزل وادي، وهو في الوادي رأى راعي غنم معاه غنم، قال له بعنا واحدة من هذه الغنم، نبغاك تبيع لنا واحدة من هذه الغنم. قال إنها ليست لي. قال ابن عمر يبغى يختبره، قال له بيع لنا واحدة وقل لصاحبها أكلها الذئب. قال إن قلت لصاحبها أكلها الذئب فماذا أقول؟ ابن عمر اشترى هذا العبد وأعتقه، واشترى هذه الغنم وقال له هدية لك، كلمة أعتقتك في الدنيا أسأل الله أن تعتقك يوم القيامة. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان.